जी बोलो भाई। अस्सलाम वालेकुम। والكفر عربد والترك فمن إذا حضر الوغى تصبهم قتل وحرب فديارنا ليست لهم نهبا تكون لمن سبى ودماؤنا ليست هدى تكيد مجدا قد أبى يوم كريهة يومنا هم هناك ستنفلي سنعيدها جزعا على الكفار نقتل من مرى أسد مضت أسد غدات بإثر أسد تنطلق نم يا أبا العباس نم نوم العروس ولا تفرق سيدنا لقتالهم أنوار قبرك بالغساء ويعيدنا لقتالهم دمك الزكي إذا عبا الصرب ويل الصرب من زاد الحديد إذا نضى قتلك لا لن يمنعوا قتلك إن الموت حاق قتلك في دينه ما غص قط أو شريق النور في قسماته كالبدر يسطع بالأفق قتلوه يا لشبابه ما أن تكامل واتساب حتى تسيل دماؤه دفء يمور بإثر داء يا رب هون شجونا فالقلب شجوا يحترق قسما سنثار قد مضى أهل التقادر والفراغ أهل التقادر والفراغ أهل التقادر والفراغ. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خير معاش الناس لهم رجل ممسك بعنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه كلما سمع هيعة أو فزعة طار عليه يبتغي القتل والموت مضانا رواه مسلم. 347-236-8690. वैसे तो बहुत चाहने वाले हैं लेकिन والكفر عربد والترك فمن إذا حضر الوغى يصيبهم قتل وحرب فديارنا ليست لهم نهبا تكون لمن سبى ودماؤنا ليست